الدجاج المشوي بتنور الغاز من اطيب انواع الدجاج اللي ممكن تجربوه بالشوي، لانه يتشرب نكهات الدخان بطريقة عجيبة لانه ينكبس داخل التنور. تعالوا نشوف طريقه العمل. اللي نحتاجه دجاجه كيلو 300، تبلتوها كالتالي: خاشوقه كبيرة من البهارات، خاشوقه كبيرة من الملح، مبروش قشر ليمونه واحدة، وفصين من الثوم. راح استخدم كذلك عصير ليمونتين. اجى ابو الغاز كالعاده، يعني من اسجل صوت اجى ابو الغاز. ومعاها تقريبا 3 خواشيق من خل التفاح، ينطي لذعة حلو بالشوي. البهارات استخدمتوها يا كاري كشميري، دزلي يا صديقي سندباد البهارات من اوروبا المتحدة، يعني شي بديع صراحة، رهيبة. بالنسبة للشوي راح اشويها بالتنور. خليته بالتبسي 3 طمطايات بنجانة. قال لي هاي الفكرة مصطفى صديقي، قال تسوي تصير رهيبة. النار نشغل بس الاطراف، يعني بس الجوانب، النار بالوسط ما نشغلها، النار تكون يعني متوسطة. راح اخلي الدجاجة، ما عندنا بس باي مال السمك، بس كلش تأدي المهمة بطريقة ناجحة. أخذت تقريبا وقت، يعني تقريبا 50 إلى ساعة، وكانت بهذه النتيجة البديعة. صراحة دجاجة خلقة وأخلاق، جربوها وادعوا لي.